السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد من دروس قناة المزيد. في هذا الدرس إن شاء الله سنتكلم عن طريقة تبيض الأسنان. هذا الدرس هو أول درس من دروس دورة تعلم الفوتوشوب. إن شاء الله ستكون دورة جميلة لتعلم الفوتوشوب. ما عليك إلا الاشتراك ليصلك كل جديدنا، وعمل لايك تحفيزا لنا لنشر المزيد. ننتقل الآن إلى الشرح بعد هذا الفاصل. وقد عدنا. ما عليك أولا إلا فتح صورة بالذهاب إلى فايل ثم أوبن، أو مباشرة بالضغط هنا ضغطتين بزر الماوس ثم اختيار الصورة. ما اختلفش، نقوم باختيار الصورة ثم أوبن. هذه الصورة التي سنعمل عليها إن شاء الله. تقوم بالذهاب إلى أداة البراش تول، ثم تقوم باختيار هذا. يجب أن تكون هكذا. هنا يجب أن يكون أسود في الفوق وأبيض في الأسفل، ثم تبدأ بالتحديد. حاول أن يكون التحديد احترافي. يمكنك تكبير الصورة بالضغط على كنترول زائد رمز الزائد، أو بالذهاب من هنا ثم تقوم بالتكبير. بعد الاكتمال من التحديد نذهب إلى هنا ثم نضغط ضغطة واحدة لتغيير هذه. أقوم بالتحديد ثم بعدها نذهب إلى سيليكس ثم انفيرسي، ثم بعد ذلك نذهب إلى هذه الأيقونة النصف دائرة، نضغط عليها ثم نذهب إلى ستاريتي ضغطة واحدة، وهنا نقوم بالذهاب إلى هذه الأولى مستر ثم يالوس، ونبدأ في تحديد اللون الذي يناسبه بخفض من هذه لا تلمس فيها، لا حل الإعداد الافتراضي. هنا تبدأ تخفيض للحد الذي يناسبك، مثلا أنا 71، ثم هنا تضيف قليلا، لا تضيف كثيرا كي لا تظهر إنها بالفوتوشوب. هكذا تبدو واقعية كما ترى. أقام بإضافة هنا قليل، كما ترون تظهر واقعية. نلاحظ الآن الفرق. انظر كيف كانت في الأول، انظر الآن الفرق واضح جدا. وهكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسى الاشتراك ودعمنا بلايك تحفيزا لنا لنشر المزيد. إلى اللقاء في حلقة جديدة من دورة تعليم الفوتوشوب.